ترسيمي كان في الدرس تاع الدايات والباشوات والأغاوات، ومع ال terminale كان درس الولايات المتحدة الأمريكية. هذاك النهار ركعت la perfection en personne. كنت مليح بزاف، تحكم تام في القسم، تفاعل، صوت، كاريزما، المادة العلمية صنادق صنادق في راسي، الأناقة ما نحكيش. عادة كل عام نشري لبسة spéciale للمناسبات ونرميها في الخزانة. أيا هذاك النهار لبست mocassin made in Italy، chemise بيضة زارا الكافرة، وسروال كلاسيك مع la veste تاعو شاريه من بقرة وبنتها. دوشت بال Sauvage ورحت للل lycée. خلاصوا الحصتين مع البراعم، عرضني مديرنا العاشوري على قهوة باه ينحي عليا stress اللي ما كانش عندي اصلا. خطفت رجليا، طلقت راسي معاه للقهوة مقابل ال chantier تاعنا، le temps اللي عيطولي للمناقشه، وقعد يطلع لي في ال moral: ما تخافش راح ترسمك، ذوك تشوف عمك العاشوري وش تسوى كلمته. ايا مع اللي خرجت من ال lycée، زبيدة تاع ال maths اللي مدخلة lycée في بعضها وقفت قدام المفتشة كيما دارت نهار ترسيم غنيمة الحرب ليلى. سلمت عليها وقالت لها: جيتي ترسمي فلان بن فلان؟ ايه صحة، زيريه ما راحش يتمشى نيشان، الهضرة راهي تدور عليه وسط البنات، وراكي تعرفي الرجال تاع هذا الجيل، المهم زيريه وخلاص، ما تعرف المرا غير المرا. المفتشة قالت لزبيدة: تقري دوك أستاذة؟ ايه. مالا واش راكي ديري هنا معايا؟ توري لي في خدمتي؟ ايا طلقي راسك لقسمك بلا هضره زايده. زبيدة صفارت، خضارت، زراقت، تبنفسجت، تلوات وطلعت خط لقسمها. المفتشة خدمت لها في راسها، عيطت لي للمناقشة. المنهاج والتدرج فلاتهم معايا حرف بحرف، compétent. المعلومات تاع الدرس عودتهم معايا، compétent. حبت تهكرني بالسيف، كيما جات لقاتني présent. هي و les jurys خزروا في بعضاهم، تأملوا، تفاهموا، تبسموا، ومن بعد شافت فيا المفتشة وقالت لي: واش هي حادثة المروحة؟ قلت لها: داي حسين كان غالبو رمضان، تهيقل تهاوش وزاد تفكر حكاية الديون، أيا بندر القنصل الفرنسي بيير دوفال برياشة للوجه. قالت لي: برافو، بصح علاش ما تحكمش في أعصابه؟ normalement يكون دبلوماسي في التعامل تاعو، هذا دليل على أنه ما كانش مستقر نفسيا، معناها كان يعاني من اضطراب psychologiquement، كاين مشكل. لا لا، قعدت نخمم شكون قلقو، أزمات تاع الصغر، طفولة كحلة، تحطم الأسطول في نافارين. ومن بعد تفكرت باللي حادثة المروحة كانت قبل نافارين، مرتو زعفاتو هذاك النهار، وش صرا exactement؟ طلعت هبطت، بزاف عفايس جاو في راسي، ومن بعد قلت لها: والله ما على بالي. ايا بدات تعيط: الاجابة واضحة يا استاذ، باين باللي شعور الوطنية غلبو، هذه ما تعرفهاش، عيب، انت استاذ تاريخ، انت كيفاش راح تحمس تلاميذك وانت ما تعرفش الداي حسين وش بيها نفسيته هذاك النهار؟ ومن بعد تبسمت بتلذذ وقالت لي: صح، نزيد نسقسيك. OK madame، vas-y. ما تقوليش ما تفرجتش ارطغرل؟ si، تفرجتو. صحة، شكون خاوتو؟ غوندودو، غوندوز، توكين. برافو. وشكون صحابو؟ دوفان، بامسي وترغوت. برافو. صحة، والعودة تاعو كي يسموه؟ Quoi؟ What؟ ما على باليش مدام. بدات تعيط وتعرش، ومن بعد قالت لهم عيطوا لي للمدير. وقف قدامنا، قالت له: هذا الاستاذ راح يضيع الاجيال، ال costume والروايح و و و وما يعرفش العودة تاع ارطغرل كيسموه، اواه هذا لازم يترسب، ما فيهاش نقاش. شاف فيا العاشوري مليح ودار ليها وقال لها: هذه هي la jeunesse perdue madame، رسبيه سيادة المفتشة، أصلا راه كثير الغيابات، هكذا باش يعرف باللي ماشي كل حاجة خضراء حشيش، رسبيه راني معاك. والقهوة تاع صباح مسيو المدير وكلمتك. أيا وترسبت صح، ماشي تمسخير.